هلا البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. قبل ما نبدا la vidéo بغيت نشكركم بزاف بزاف على التفاعل تاعكم في الفيديوهات السابقه. شكرا على اللايكات والتعليقات اللي هما مهمين بزاف باش تطلع la vidéo. Voilà، واذا ماكش abonné، abonne-toi، laisse-moi un like، des commentaires وفعل هذاك الجرس. Voilà، وقت الحسابات من الحسابات يجي قصير بزاف. انا قلت للبنات النقد البناء على الاضاءه، على شكلي وعلى شلاله، على اللبس تاعي، على الميك اب تاعي، على طريقه سردي للحكايات، النقد هذا انا نتقبله. اما الكلام الزايد و ريبيكا تاع اليوم ماهيش تاع بكري وما غاديش نضيع وقتي معكم. تاكلوا bloc والسلام عليكم. ما مانيش كيما بكري نردوا ونطيروا. Aujourd'hui عندي 46 سنه. كي عرفتوني كان في عمري 36 سنه، كنت شوية برهوشه. اليوم عندي 46 سنه. اول حاجه، انا ما نقلد حتى انسان، ويوتيوب فيه المساحة للجميع، اللي بغى يهدر، اللي بغى يحكي، اللي بغى يرقص، اللي بغى يقري قرآن، اللي بغى يقري علوم، اللي بغى يعلم السياسة، آخر همي. أنا عن نفسي فيديوهات تاوعي مازالوا في القناة تاعي. هود 6 سنين اللور غادي تلقى مثلا الحكاية تاع نورا الطقاقة. Voilà، depuis très très longtemps نحكي حكايات. ما نقولكمش انا الاولى وانا وانا وانا، ولكن انا ما نقلد انسان ما والو، والهضره الزايدة ستؤدي بصاحبها الى bloc. المهم لا علينا. شوفوا البنات، la prod تاعي دارت لي générique جديد. على بالي بليك المقدمة اليوم طولت، ولكن الصبر parce que الحكاية عن جد تهبل هذا المره، عن جد يعني مرعبه، صح صح صح. La prod تاعي داروا لي générique واحد اخر يشبه لهذاك الاول، mais انا حسيته طويل، بصح عن جد مرعب. قولوا لي est-ce que عجبكم ولا لا لا، ونبداو الحكايه. لاحظت في الفيديوهات تاوعي نقول بزاف قال لك، قالت لك، قال لك، قال لك. غادي نحبس هذه الطبيعه. الحكاية تاعي اللي بعثتها لي عن جد مخيفة البنات، وقعدوا حتى الاخر. واسمها كاتبه. كي قالت لي واسمني كاتبه، الدمعة طاحت لي، لانه عندي بنات عمي واسمهم كاتبه واختها واسمها جاويده، كيما صاحبتي كاتبه اختها واسمها جاويده. J'étais voilà. المهم لا علينا. جاويده إنسانة كانت تقرأ في الجزائر في ولاية تلمسان، عايشة الحياة، قرات، جابت الباك، راحت للجامعة، تزوجت مع واحد لقطة كما يقولوا المصريين، تزوجت مع واحد immigré. ماني نهضر لكم على l'époque كي كانت فرنسا عزيزة، مش كيما دركا. Voilà، جات لفرنسا، ضربت التمارة وطلعت كاع خواتاتها، قالت لهم وحده ما تتزوج في البلاد نطلعكم كاع. كيما نقولوا حنايا جاويده هذه امراة فحله، واللي كانت عزيزه عليها بزاف في خواتاتها هي الصغيرة مرة واسمها كاتبه. وكاتبه هذه قالت لي زعما لازم تقولي هذه الهضرة بليك جاويده هي اللي جابتني لفرنسا، ومن ثم نقدروا نبداو الحكاية. كاتبه ما كملتش قرايتها في الجزائر، خواتاتها او كل كانوا يموتوا على القرايه، عندهم الجامعيات، كاين يوصلوا حتى الباك، وما في خواتات بزاف. وهي مدام في ال neuvième année ضربت الدنيا ب coup de pied. ما نحبش نقرا، ما نحبش نخرج بزاف، عطوني الماكلة التهفاق، عطوني الميك اب وخلوني نقعد في الدار. وانا هي ام العين تاع الدار، انا هي الصغيرة. بابا اللي تخرج حاجة جديدة يجيبها لي، خواتاتي اللي طلعوا لفرنسا كاع يبعثوا لي، خاصة جويدة هذه كانت مطهلية pardon فيا. كي وصلت لعمر 25 سنة جابت لي خطاب immigré، طلعني معاه لفرنسا، وأنا يا كنت مبوقلة، ما نفهم والو في الفرنسي، ما نفهم حتى حاجة. المهم وصلت لفرنسا، الفرنطيطية ما بغاتش كاع تدخل لي في راسي. راجلي كان حاب امرأة ترفدو، يرفدها، تخدم ويخدم هو. بالنسبة لي، puisque زايد في فرنسا، هو ولد بلادي، mais كي عاد ولد فرنسا يحب المرأة تاكل على روحها، ال capable اللي تنوض وتخدم وتعاونوا على هم الزمان. وفي الخارج نساء على بالهم c'est tout à fait normal، يد وحده ما تصفقش. رحت بديت نقرا في الفرنسي، والو، ما بغاتش تدخل لي في راسي. تعلمت غير oui، bonjour، merci، au revoir، voilà الحوايج الاساسيه. درت des formations، راسي يابس، حاجة ما بغات تدخل لي في راسي. لواه كنت شاطرة للتماره، نغسل الشيوخ، نغسل العجايز، ندير ال ménage، ومن بعد درت auxiliaire de vie. mais حنايا في la Bretagne، les filles، auxiliaire de vie ما كنتش نخدم في دار العجزة ولا non، كنت نديبلاسي بالطوموبيل، هي تعرف تسوق، déplacer بالطوموبيل في الديور. par exemple كل يومين عندها، كل يوم عندها زوج ديور، كل يوم عندها زوج ديور، وحده صباح وحده في الليل. تغسل الشيوخه هذوك، تمد لهم الدواء تاعهم، تدير لهم ال ménage، تغسل لهم، والحياة هكا مكمله. منين ذاك في الصيف كي وحده فينا تدي les vacances، نشدو الشيوخه تاوعنا ونزيدو الشيوخه تاعهم باش ما يكونش كاين، باش ما يقعدوش وحدهم. La Bretagne، c'est un petit peu vaste، ماشي مدينة كيما باري وين الناس كل ديور جايين متفارقين على بعضهم. كنت نخدم كيما هكذا. في زمن الصيف كي كنت خدامه واحد العام، ما عطاتنيش البنات العام exact، في واحد العام الصيف، بصح حنايا في la Bretagne ديما البرد وديما الدنيا مضبة، ما نعرفوا الصيف من الخريف من الشتا. حنا عندنا شتا toute l'année، هذه قبل ال réchauffement climatique. عيطوا لي في الخدمة وقالوا لي كاين واحد العائلة بريطانية عايشين في فرنسا، عندهم بزاف، بصح يهضروا شوية الفرنسي، est-ce que تقدري تروحي تنقي الدار؟ ما قالوليش اذا كاين فيها ناس ولا ما فيهاش ناس، والو. قالوا لي تروحي تلقاي المفتاح تحت ال tapis تاع الدخلة تاع الدار، الا لقيتي ناس الدار هم يوريو لك واش ديري، الا ما لقيتيش عندك بزاف وانت تخدمي معنا، تعرفي كيفاش tu vas te débrouiller، دبري راسك، نقي bien bien la maison et voilà. قالت لك انا رفدت الطوموبيل نمشي دوقا دوقا، نص الصباح نجبد دار كبيرة شابه، ما فيها لا رعب لا خوف لا والو، يعني الدار تهبل comme les maisons bretonnes. دوك نحط لكم التصويره البنات، تهبل، فيها الاشجار فيها، عجبني الحال، شغل قلبي ارتاح لهذاك المكان. جبدت المفتاح، حليت الباب، صونيت. كي حلت الباب صونيت juste pour prévenir، تقول لهم je suis là، est-ce qu'il y a quelqu'un؟ قالت لك طلت عليا واحد العجوزة شابه، هذيك العجوزة mais بصح شوية مشنفه، mais هكا شابه، ما تخافيش منها، شغل تستراحي لها. قلت لها مرحبا بك، oui voilà، il faut faire le ménage، il faut faire ça ça ça، ديري الحاجة هذه هذه هذه. قالت لها mais حنايا les tapis وكاع ما كانش السياق هذاك parce que c'est du parquet. قلت لها tu vas chercher l'aspirateur، راه في ال bureau، le bureau هذاك راه tout droit في اخر ال couloir، روحي جيبي l'aspirateur، ابداي déjà ب le bureau الا تقدري، نفضي كاع الغبرة على البيرو، على الكتابات، فوتي l'aspirateur تما ومن بعد كملي الدار. كتيبة راحت، كي وصلت كتيبة لل bureau، ال bureau كان شوية فيه الظلمه، كانت فيه واحد الطاقة جاية مدورة فيها الباروات، mais ال bureau شباب كيما اللي يشوفوا في الافلام، شو دوك les bureaux تاع الباتشينو ورافد السيجار، وكاين السيجار في الحكايه. قالت لقيت واحد الراجل قاعد في ال fauteuil، بصح من جهة الطاقة، يعني عاطيها بالظهر. هي ما خافت ما والو، قالت له excusez-moi monsieur، نقدر ندي زعما l'aspirateur؟ دار. شاف فيها رافد سيجار وما حبش يهضر معاها، دار direct دار، شافتو très très bien، هضرت معاه، خزر فيها ما حبش même pas يرد عليها، عاود دار جهة الطاقة باش يتفرج في الطبيعة هذيك لي en face la fenêtre تاعو في البيرو. نفضت هذاك البيرو تك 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 بالريش، راكم تعرفوا ال ménage تاع القور، فوتت l'aspirateur. Elle lui a reparlé، زادت هضرت معاه، قالت له اسمح لي على ال dérangement، mais voilà c'est les ordres qu'on m'a donnés، هذو هما الاوامر اللي عطاو لي، قالوا لي ديري ديري ديري. ناض خرج كاع من ال chambre باش يخليها على هواها. قلت نظفت درت كلش، بديت les escaliers، غير chambre وحده قالت لي العجوزة هذيك ça il faut laisser pour la prochaine fois. علاش؟ parce que l'auxiliaire تاعي ما غادياش تجي، غادي نجي نتيا الاسبوع الجاي ومن بعد نديرو ال chambre هذه، parce que vraiment فيها الخرده بزاف ومانيش باغي يروح عليك الحال، على بالي بليك عندك une autre maison à faire après moi. قلت لها voilà، عطات لها un thé، العجوزة قاعدة تقرا في كتاب، تشرب un thé، une vraie British، هي بريطانية الاصل. لا علينا، درت الشغل عادي في بلدي ما كاين والو. عاودت روحت للدار، سمانة فاتت وعاودت ولات للدار هذيك بنفس الطريقة، رفدت المفتاح، عاودت صونت في الباب، عاودت خرجت لها العجوزة هذيك. الدار نقية، الشغل حاجة ما تحركت من ال ménage اللي دارت، لا كاس لا كاس لا كاس موسخ لا. قالت هذه العجوزة vraiment elle est bien organisée، نظيفة، الله الله، très très bien pour moi. على بالي اليوم نضربها هكا خفوفي خفوفي ويبقى لي الدرداخ تاع ال chambre اللي قالت لي عليها، نحزم على روحي واللي فيها فيها، والحمد لله يا ربي على هذا الرزق. العجوزة طيبت لي un thé وانا ندير في الشغل، حلت لي الباب، كانت كاينه الكوزينة، la cuisine كيما الكوزينة احنا نقولوا الكوزينة، كانت كاينه الكوزينة المطبخ، وفي المطبخ هذاك كاين هذاك الباب، حلاتو ال chambre هذيك، قالت لك ما نشوف حتى درداخ، en fait ما كان حتى درداخ، كاين شوية الدنيا معفجه، mais هذه نديرها في 10 دقائق. ها البريطانية هذه ما تعرفش الجزائرية شحال نظاف. قلت لها هذا هو الدرداخ، قالت لها ايه، قالت لها ويا، قالت لك واش كاين في ال chambre؟ un lit تاع السبيطار، شتي السراوات تاع السبيطار وفيها المخايد والدراوات وفيه هذاك المطرق تاع مطرق بو عليا تاع السيرام، حوايج تاع الطب، تقول شي راكي في chambre تاع السبيطار. سكتت، نقات هذيك ال chambre رجعتها تشعل، وبدات المرة الاولى قالت نتوله les cadres، قاعد قبل ما نروح كي كملت ال chambre هذيك قبل ما نروح شفت les cadres هذوك كامل، قاعدة تشوف la famille، الذراري، العجوزة هذيك هي والشيخ هذاك اللي شافت الفوقا. قالت لها ah lui c'est qui؟ je l'ai vu la dernière fois. العجوزة قالت لها t'as vu qui؟ قالت لها هذا، قالت لها impossible c'est mon frère et il est mort ça fait depuis 7 ans وراه مدفون en Angleterre. نشف الدم نشف فيا. العجوزة قالت لها انا j'aime pas ces farces-là، ما نحبش انايا تمسخير هذا، كيفاش شتي عبد مات عنده 7 سنين؟ قالت لها الجزائرية شتو avec cigare avec cigare. العجوزة خزرت فيها قالت لها bon à la semaine prochaine، ما حبتش تكثر معاها، شتو القوريات مايا. كي ركبت في الطوموبيل حطيت ال sac، تنفست un bon coup، قاعدة نعاود في la vidéo، بالك يعني ما je sais pas quand واش راه صاري، qu'est-ce qui se passe. شفت ميت mais بصح كان كي العبد، والو ما فيه ريحه ما فيه حاجة تخوف، عبد قاعد normal. قالت لك بلعتها صرتها، شديت الطوموبيل، كي وصلت للدار بديت نحكي الحكاية لراجلي، عيط كاع لخواتاتي، radio arabe voilà راكم تعرفوا، allô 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 allô. قالت لك بلعت الحكاية. وسميتو خزيت. قلت انا انسانه مسلمة والاموات ما يوليوش، بالك ما كنتش مليحة، بالك الله يخزي بليس. وهذا ما كان قد كان اصلا عمري لا امنت بالحوايج هذو، mais بالك العجوزة راها غير تخوف فيا ولا عادي عادي، ما كاين والو. سمانه من بعد ولات للدار هذيك ولقات الباب مفتوح، والاول مرة تشوف une jeune dame هكا، هذيك la dame شابه، عندها ولادها يجريو في ال jardin، يعني جات la famille. قالت لها madame bonjour، قالت لها bonjour bonjour، قالت لها كافي، طيبت لها قهوه، قالت لها voilà دركا تقدري ديري ال ménage، ديري الفوقا، ديري هذه ديري هذه ديري هذه. قالت كان سكت، ما شفتش العجوزه، ما شفتش راجلها اللي مازال لحد الان مانيش مأمنه باللي هذاك الراجل ميت، parce que شفته وشميت ريحه السيجار. بديت ندير في الشغل والدرديز والطق برق برق. هذاك النهار قالت لك سبحان الله طولت بزاف، لانه الذراري كانوا شوية ils étaient trop perturbants، كيفاش يقولوها، مشاكسين، يجري ويحطوا هذه، يجيبوا تراب من برا. قالت لك قاعدة نفوت ونعاود. المهم كي خلاص الوقت تاعها زادت 2 heures ولا 3 heures فوق الوقت تاعها. كي جات رايحة قالت لها la maman ça va، la maman ça va. هذيك خزرت فيها المراة هذيك، قالت لها quelle maman؟ قالت لها la maman la maman la maman la papa ça va، parce que ما تعرفش تهضر فرنسي، قلتها لكم. خزرت فيها قالت لها، وريت لها les cadres، parce que جايين كاع les cadres dans ال couloir تاع الدخلة تاع الدار. قالت لها elle et lui ça va ça va. Après lui a dit ah non، ils sont décédés. فهمتوا؟ هذيك العجوزة وخوها، parce que هذاك ماهوش راجلها، خوها هي اللي كانت مطاليه فيه، في زوج موتى، وهي كانت دير الشغل وتقعد مع العجوزة هذيك، تقصر معاها، تطيب لها قهوه، تشرب تاي معاها، وهي وثرانتك ماتوا ça fait depuis 7 ans في زوج. Voilà، مات خوها وهي ما حملتهاش، تبعاتو parce que كانوا كبار، ماتت هي ثاني، ربي دا الاجل. وكانت تدير معاها الشغل وتعاونها وقاعدة تشوف فيها وتدير لها القهوة وطالعه هابطة وتقصر معاها. والعجوزه هذيك بالذات زعفت عليها كي هضرت لها على خوها، قالت لها خويا مات عنده 7 سنين. طلعوا كي العجوزة اللي موالفه تشوفها كي هذاك الراجل موت في زوج. ضربت هذيك الطابليه هكا في السماء، عطات الريح لرجليها، ومن هذاك النهار ما عاودتش راحت خدمت في هذيك البلاصة اطلاقا. قالت كي وصلت للخدمة حكيت لهم A B C D، قعدوا يضحكوا عليها. شفتوا les Français sont pas superstitieux كيما حنايا، ما يامنوش بزاف بالحوايج هذو اللي كيما حنايا. قالت من اليوم فصاعدا jamais نخدم في دار كون ما نعرفش شكون الافراد تاعها وشكون راح يلاقيني، وعمري لا ندخل دار فارغه. وهذه هي الحكاية تاع كاتبه اللي جابتها اختها. ان شاء الله البنات تكون عجبتكم. اني جربت البنات ما نقولش قال لك قالت لك قال لك قالت لك، كنا نكثر قال لك قالت لك. Est-ce que عجبكم كي ندير le bleu كيما هكا، نحسو فيه هدوء اكثر من الوردي اللون الازرق، و puisque الحكاية مرعبة نحسها هكا خير. اعطوني الاراء تاعكم. لاخر مرة البنات ما تبخلونيش ب like شباب كيما نتوما تفرحوني به، وخليوا لي تعليق شباب ثاني ولا انتقاد. انا اتقبل كي تكون في كاين الاحترام. انا ماذا بيا نحبكم بزاف بزاف بزاف، ونقول لكم الى الحلقة القادمه. قالت لك في واحد الصيف من سنوات فاتت عندهم بزاف، هي دركا راها مرا كبيره. قالت لك في سنوات فاتت عندها بزاف بزاف. Voilà، عاود قلت قالت لك.